أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون سيقولون لله قل أفلا تذكرون ما شاء الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون سيقولون لله قل أفلا تذكرون सुभान अल्लाह। बुलंद आवाज से कहे, कंजूसी ना करे। अल्लाह का नाम बुलंद आवाज से। قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون سيقولون لله قل أفلا تذكرون
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون سيقولون لله قل أفلا تتقون سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون سيقولون الله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون سيقولون لله قل فأنا تسحرون سيقولون لله قل فأنا تسحرون
ठीक है قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون قل فأنا تسحرون. قل